راح اللي ما يجيبه وكالة مال البيت لا يجيبه بهبهاني ولا ضيع في قطر. باللي صممتها الولايات اللي امريكا بالمصانع تصب. راتب اللي ثلاث حروف حاملها الجيم والميم قبل السين مكتوب. يقول يا راتب اللي للطويلات خصص المركب اللي من زيون المظاهير. يستاهل. أقول فيها طال عمرك راكب اللي سايقه ما فيه نومي، من هواجيس الضماير ما ينامي. يقول يا راكب الجي ام ارفقوا بالهون، ارفق على جمس غدابه زمانه. يقول راكب اللي لا كريلا ولا هوندا، راكب اللي لا كريلا ولا هوندا مركب السادات واصحاب الزعم. يا راكب اللي جديد وتم تمرينه، جديد توه نظيف وتعجب الوانه. يا راكب اللي حرف جي ام يزهى ليا دق سلفة غادي الا هديه. راكب اللي بايع.